le Speedy Chef 2. Speedy Chef actuellement, semaine 38, il est en offre activité pour les conseillères actives semaine 38, Inch'Allah. Donc c'est un nouveau produit, il est extraordinaire. Dimanche le top le 16 d'innover. Donc quel a le Speedy Chef 1 توا زادوا طوروا فيه وخرجوا لنا لو سبيدي شيف 2 اللي هو متكون على باس عندنا هوني لونتي ديرابون. دونك هذايا لونتي ديرابون باش نحطوه وما يزلقش مع البلان دو ترافاي. دونك هذايا لو بيشي نتاعنا اللي غرادوي 1,25 وفيه بيان سور هذيا اليد لدينا هذه اللي ياخذوا ليا منقوبه من هوني جوسكو بو حتى اللوطه منقوبه. علاش؟ باش الا كان وحلت فيها طرف بار ولا حاجه ترجع تهبط اون تروف با دي ديفيكولتي باش نخرجوها. دونك في اللافاج سي تري فاسيل. حاجه اخرى اللي براتيك البواني نتاعنا باش نحطوا فيه لي زوستانسيل نتاعنا اللي نخدموا بهم. دونك نعملوا المونتاج نتاع السبيدي شيف نتاعنا، نوريكم كيفاش لو مونتاج نتاعو شيكون. دونك سهل جوست تشوفوا معايا نتبعوا بالمرحله بالمرحله. اول حاجه باش نحطوا لو بيشي نتاعنا على البلان دو ترافاي. في البيشي فما لو بيك فيرسور وفما هوني في اللودينه هوني زوز فراغات هوني. دونك لو بيك فيرسور بور فيرسي. قلنا لي graduation pour mesurer tout ce qui est solide et liquide. نجيو اول ما نحطوا لا بارتي هذيا. دونك لا بارتي هذيا تاخذوا هوني فما زوز سنات وهوني فما هذيا لا هابطه شويه. دونك هذيا مش تجي في بقعه لو بيك فيرسور باش تسكروا. دونك اونتي كلافوسور حتى كي نرفدوا ما يطشلناش البلان دو ترافاي. وهذوما زوز سنات باش نفكسيوهم يجيو هوني اكزاكتومون في الفراغات اللي حكيت عليهم بكري. كوم سا ما فماش امكانيه باش يتحرك من بقعته وحنا نخدموا به. دونك ثاني حاجه نحطوا لي فوي نتاعنا. لي فوي هذوما عندنا 6 فوي اموفيبل لي سون اكستراوردينير معناها افيكاس احسن من روبو الكتريك. وتو تشوفوا كيفاش في الديمونستراسيون. دونك هذوما جوست نحطوهم في وسط لو بيشي نتاعنا سي بون حطوا. دونك المرحله اللي من بعدها باش نجيو هوني تلاحظوا فما لو كادنا. دونك هوني كادنا فيرمي وهوني كادنا اوفير. وفي الخطاب بيان سور فما فوالا هذه هكا نحطوها مقابله الكادنا اوفير هكا دو سيت مانيير. دونك هذه التراس هذه مقابله الكادنا اوفير نحطوها ومن بعد ندور بور لو فيكسي. دونك هكا سي بون إلي فيرمي كادنا فيرمي. باش نحلو نعملو العكس هكا تحل. دونك نرجعو نحطو نسكرو سي بون سكر وليت قام كامل كاريمون. باش نرجعو نحطوها فوالا هكا إلي فيكسي. توا مبقالنا كان نحطو المانيفيل. دونك المانيفيل نتاعنا هذه عكس الاخرى. هذه يسوفي دابويي تسمع كليك الاخرى تقعد دورها حتى ال سي فيكس. هذه نوع اوتر شوز. دونك تنزل هكا صارت الكليك توا المانيفيل تاعنا الي فيكسي. فما هوني فما اون اوفرتور. لوي هذه الاوفرتور خاطر عندنا ان انطونوار. لونطونوار نتاعنا الي غرادوي فيه 50 مليلتر. دونك هذايا بور ميزوري في دو بوزيسيون حطو هكا ولا هكا. هكايا سي فيرمي لو ترو ما يعديش وهكا سي اوفير لو ترو يعدي. كي باش تصب زيت ولا جينيرالمون بور لا مايونيز. دونك المايونيز نحطو زيت نتاعنا هكايا نحطو على الاول بوزيسيون فيرمي ومن بعد هكايا تدورو بوزيسيون اوفير تبدا انت تخدم والزيت يهبط. دونك بور ريسير اون مايونيز نعرفو يلزم الزيت نتاعنا يهبط قطره قطره. دونك هذايا لو سبيدي شيف 2 كيما قلت لكم. دونك فيه لونطونوار. لو بلوس اللي فيه الفيتيس. دونك هوني دو فيتيس 1 اي هوني فيتيس 2. تلاحظوا 1 2. دونك فيتيس 1 باش نعملو بيها باش نرقدو بيها تو سكي crème chantilly ou bien crème fraîche ولا لي بلان en neige ولا مايونيز
والا هذاك شنو الاخر. دونك هذوما تو سكي ليكيد نعملوهم على الفيتيس 1 اون فوا باش تعمل اون بات باش تزيد فرينه نعرفوها باش تولي كاسحه وترزن ياسر على اليد وما عادش نجم تدور بيها بالكل. دونك وقتها اون باس للفيتيس 2 وتولي ساهل حتى الحس ما عادش تسمعوه. دونك هذيا الفيتيس 2 نستعملوها pour mélanger les pâtes épaisses. نجمو نعملو بيها باتا كريب، نجمو نعملو بيها اون جينواز، نجمو نعملو بيها باغ اكزومبل باتا كيك. دونك لي بات تولي على الفيتيس 2 سي اكستراوردينير. هذايا لو سبيدي شيف، هذيا اون ديمونستراسيون اي بي اون باس بور اون ريسيت باش تشوفو كيفاش نجمو نستعملوه وكيفاش باش يسهل لكم حياتكم باش يولي votre allié dans votre cuisine. Donc oui, vous n'avez pas besoin d'électricité خاطر هو يخدم من غير courant ou il est aussi efficace qu'un robot électrique. Donc essayez d'être actif cette semaine ان شاء الله الناس الكل حتى اللي ما عندهمش كود وما هماش معانا ينجموا الجمعه هذه يدخلوا معانا ينضموا للشركه ويربحوها كيما باش نربحوها احنا الناس الكل ان شاء الله. سورتو توا بيريود دو جوبيلي دونك الكلنا يزيد نحطوا فيتيس 2 ونقدموا قدام مع بعضنا ان شاء الله انصامبل نخدموا ونربحوها.